الكل، مرحبا بكم في فيديو اخرى على الشانل نتاعي سيريال ريدر. اليوم باش نحكي لكم على اكثر كتب نحب نقراهم ان 2018. سي فري لي انا مانيش من النوع اللي ياسر تتقيد بالحكايات هذوما، معناها جو ريسبكت با ترو حكايه التي بي ارز ولي تشالنج وحتى لي ليكتور كومون ساعات. او فيت ذا بيج ريزولوشن نتاع 2018 هي اللي نقرا كتب كبار، على خاطر عملوا قريت برشا كتب اون نومبر سي فري اما ماهمش كبار برشا. دايوغ غودريدز ما يخرج لك هيك لي ستاتيستيك والفازات هذوكم. اكبر كتاب قريته فيه 700 صفحه و I was a little bit offended، معناها خاطرني دابيتود ديما نقرا كتب كبار معناتها ديجا 900 ولا حتى 1000 صفحه. دونك خرجت شويه من لي بافي اللي عندي، ان شاء الله نخلط نكملهم. اون كومونس تو دو سويت في الفيديو هذايا، فرحانه ياسر على خاطر انا ديجا بديت فيه. هو لو كونت دو مونتي كريستو دالكسندر دوما. دونك في بالي فيكم برشا سيغتينمون راهم قراوه، وحتى اللي ما قراهوش يعرف الفيلم ولا يعرف الحكايه. بديت فيه ما عنديش برشا اون 2018 ان توكا و j'adore فريمون. معناها بوتيتر باش يولي هو مون كلاسيك بريفيري. انا ديما نقول اللي فيكتور هوغو بون بعدو بودلير، مي فيكتور هوغو في تو سكي رومان c'est la meilleure plume française, mais Alexandre Dumas il est vraiment en train de gagner mon cœur لهنا، على خاطر كتيبته حتى كان ياسر مزيانه وياسر هكا étoffé والكل، مي تبقى très fluide و très accessible. هذا اللي peut-être الفرق ما بيناتو هو فيكتور هوغو. فيكتور هوغو بيان سور ستيل d'écriture معناها حاجه عظيمه ياسر، اما هو سي سوبجيكتيف، سي اون امبرسيون كو جي اللي il est un peu prétentieux. Par contre Alexandre Dumas sans aucune prétention و هكا ديريكت يدخل قلبك. وانا الايامات اللي فاتوا الكل ديما نقول له سامي كيورزور اللي انا غاطسه في الكتاب نقول له فوندون شوكولا معناها. الثاني هو كلاش اوف كينجز توم 2 نتاع A Song of Ice and Fire دو جورج ار مارتن، شهرت جيم اوف ثرونز. قريت الاول ان 2016. اي نعم 2017 بديت فيه هذايا، ما نعرفش وقتاش بالضبط جي بلوكي وما كملتوش. وبورتون الاول عجبني برشا، it was a 5 stars read وعملت عليه دايوغ ريفيو تاع نحطه لكم كيف لهنا. خاطر اوفيت كي بديت نقرا فيه قلت انا نعرف السيري دونك ماهيش باش تجي حاجه جديده برشا. ايبا نو، الكتاب سي اوتر شوز، قد ما السيري طياره والكل الكتاب الي انكور ميو. دونك فوالا ان شاء الله en 2018 نقرا او موا هذا. الثالث فريمون اتس ا شين لا اونت انترناسيونال، على خاطر انا في ديسمبر جي اورغانيزي اي نعم اون ليكتور كومون على الباج نتاعي كان فوليت، وفي بالي باش نقرا لي بيلي دو لا تير دونك في ليديسيون كوليكتور المزيانه برشا هذه. سوف كو في ديسمبر براتيكمون شهر كامل ما قريت في حد شيء ولا بريسك. فما 3 سمان عملت ريدينغ سلامب دو لامور كي تو، دونك ما نجمتش نقرا، وصلت للباج 120 وما كملتوش. فوالا دونك جو كونت مو راترابي ان شاء الله بعد ما نكمل التوم الاول نتاع لو كونت دو مونتي كريستو هذاك اللي وريتهولكم. ان شاء الله جونشين افيك لي بيلي دو تير والمره هذيا نكملو فينجر كروست. هذه اوفيت سحر قاعده تهدد فيا، في بالي باش توصل للي موناس فيزيك اذا كان ما نقراهوش السنه. هو التوم الاول نتاع اون ساغا هي تحبها برشا، الانهيرتنس سايكل في بالي اسمها. دونك هذايا التوم الاول ايراغون باي كريستوفر باوليني، هوني عندي في باير جونيس. شيري جاب لي الساغا كامله اون غران فورما في نويل، دونك فوالا توا ما عادش عندي علاش ما نقراهاش. الحاجه الوحيده اللي نعرفها اللي فما دي دراغون، مي جو سوبوزي لي العباد الكل في بالهم بها الحكايه. سينو كهو نفس السحر هذيك عامله ان تشالنج سنين تاع سيونس فيكسيون اسمه عامله جروب فيسبوك دايوغ اسمه اسف ان جور اسف توجور. وانا بالمناسبه السعيده هذه باش نخرج انفان دون دو فرانك هربير في لي زيديسيون بوكيت، وان شاء الله يا ربي نقراها السنه خاطر جي ترو بونفي دو لو لير وما نعرفش في القاعده نستنى. وهو كلاسيك نتاع سيونس فيكسيون، كلاسيك نتاع ادب عالمي معني اون جينيرال، مش كان الخيال العلمي. هذا كتاب خديته من المعرض اللي فات زاده، وهي ترجمه بالعربي، وهو الساعه 25 دو قسطنطين جورجيو عن دار مسكلياني. هذايا كما قلت لكم ترجمه دونك على باز هو فرونسي لا 25 اور. نعرف اللي هي هيستوريكال فيكشن تصير في الحرب العالميه الثانيه
كينيا واللي البطل روماني في بالي. العباد اللي قراتها الكل روايه عجبتهم برشا، دونك ان شاء الله نقراها، وكان عجبتني برشا نعمل لكم عليها فيديو. اللي بعده هو a big challenge for me، a big حتى literally معناها، وهو 2666 de Roberto Bolaño. عندي في الاديسيون المزيانه هذه، الكوفرتور ياسر محليها، والكتاب it's a chunk of a book فيه 900 باج بالانجلي، مكتوب جويد على الاخر، وعرفت كل صفحه تبدا هكا من هنا وتوفى لهنا. it's a classic معناها في literary fiction توا، وبولانيو سي ان اوتور كو جادور. اما قبل قريت له جوست شورت ستوريز معناها قصص قصيره، ما جربتش قريت له مره رومان، وان شاء الله ان شاء الله باش نقول لكم معناها ان شاء الله ادعيوا لي. كتاب اخر بالانجلي هو Sapiens A Brief History of Humankind de Yuval Noah Harari. هذايا كتاب زاده تشهر برشا، خذا برشا سوكسي، ترجم بيان سور لبرشا لغات وكل. سي اون فولغاريزاسيون ساينتيفيك، يحكي على التطور، على الانسان كيفاش ولا انسان، كيفاش ولا في مجتمعات وفي قبائل، وكيفاش من بعد ولا مثلا النوسيون تاع الاديان، لا جونيز دو لا ريليجيون، كيفاش ولات فما اديان، كيفاش ولات فما حضاره، كيفاش معناها سي pratiquement تاريخ الانسانيه مي دون فاسون فولغاريزي و سامبل. دونك يظهر ياسر انتريستينغ، ولي زافي براتيكمون العباد الكل زيد عجبهم، وان شاء الله انا جميمه اوسيتو كو بوسيبل ونحكي لكم عليه. راكم الكل تتسائلوا اين كينغ من هذا الكل؟ اي بيان سور كينغ موجود. فما سليبينغ بيوتيز اللي هو اخر كتاب كتبه هو ولده، دونك ستيفن كينغ و اون كينغ، باش يخرج هو ان فرونسي في مارس نورمالمون، دونك بيتر بيان نعملو ليكتور كومون انا وسامي، بون هو بالفرنسي وانا بالانجلي. جيسبر اللي يعجبني، وجيسبر سورتو اللي ما نحسش اللي فما حد اخر مع كينغ، معناها جو بريفير نحط في مخي اللي هو كتبه وحد جوست معاه اسم ولده باش هكاك على الفازه خاطر ولده هكا. فما كتاب اخر انا مسلفته لصاحبتي توا، دونك ما عنديش، هو فئران امي حصه لسعود الصنعوسي، شريته زاده من معرض عمنيول، مازلت ما قريتوش. سعود الصنعوسي قريت له ساق البامبو وعجبني برشا، دايوغ عملت عليه بوك ريفيو في فيديو واحد وتنخلي لكم اللين نتاعها. اللي باش نختم به هو كتاب مزيان برشا برشا برشا، وجاني كادو من انسانه نحبها برشا برشا برشا، وهو ستينكس دو تشيرلين كينيان. هذايا دارك هانتر نوفل، دونك في ساغا اسمها دارك هانتر سيريز. ايناس قالت لي اللي نجموا يتقرا وحدهم، دونك هي عطاتني الماء اوفير. هذايا زاده اشيرون، وهذايا دونك وفي ليديسيون مزيانه برشا. هذياك الاوراق كيفاش مقصوصين، الكوفرتور عليه جوست مانيفيك، وماهوش رزين راهو يضر برشا كبير وكل، مي الي بلوتو ليجي. ان شاء الله ايناس اي بروميس و فينجر كروس كالعاده اللي نقراه السنه. That's all people. ان شاء الله يكونوا عجبوكم الكتب اللي انا اخترتهم. قولوا لي اذا كان فما كتب تحبوا تقراوهم السنه. انا نخليكم توا ونقول لكم see you ان شاء الله very soon، و تشاو تشاو تشاو.